فكده. طب ايه اكتر فيلم قريب لشخصيته يعني؟ بس قلت لك ايه؟ لا دي الست دي شخصيته، دي شخصيته، ده شخصيته. ايوه هي، هو ده نجيب، هو ده نجيب، ما تفكروش في التنين. بس النهارده انت جايبه ناس كتير برضك. احنا اخر مره يعني اخر مره كنا ايه؟ اديله البس بقى، البس انت ونبيل والمره بدا بولتين، بدا بولتين وشيش اخت سعاد حسني، كل الناس كانت جايه لي. دي في الحفله بتاعتنا بتاعت البرج ده، استلمتها بدلها بس جبتها، افتكرتها جبتها. احنا عايزين بعد كده يا جينا جوه هنحط شويه حاجات، ما هو هيجيب بتاع، مفيش حاجه عايش في الساحه جوه، مفيش حاجه كده افتح حاجه. طب افتح بتاعتنا في كل احتفالياتنا، والله العظيم كل الناس يقولوا احنا عايزين الست دي تتكلم، فاحنا النهارده هنسمعها كتير. بما ان لاول مره ياسر، لاول مره تتكلم، لاول مره بتتكلم. على فكره هي صامته بقالها 15 سنه. قلت لك ده مهر الصامتين. انت مهر. انا احب كل واحد اللي بيحب نجيب الرهاني ده اولا. ودايما انا بقول يا جماعه بليز، ما طب انتوا بتحبوا نجيب الرهاني، خلي الحب ده في العيله بتاعتكم وحواليكم عند حبايب وكل الناس. يعني انا نفسي ان كتير، يعني ناس كتير قوي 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 كده كمان 100 سنه بحب نجيب الرهاني زي ما دلوقتي، عشان دلوقتي 70 سنه مش كتير، يعني ناس لسه فاضيين او بيسمعوا ولا يعني كده، معظم ناس كبار شويه. بس جاي بقى دلوقتي الموبايلات والحاجات اللي مش عايزه اقول، بس كل حاجه الجيل الجديد نفسي الجيل الجديد اتفرج الافلام الابيض واسود، يا ريت كده قاعده في البيت كده، مش كل واحد كده لا يا جماعه، اقعدوا مع بعض، مع العيله مع بعض كده، اتفرجوا على الابيض واسود بليز كده.